أشهد أن لا إله إلا الله، ومن فرجت الكروب يا عباد الله، ومن فرجت الكروب يا عباد الله إلا بالتوحيد. فقد كان صلى الله عليه وسلم حال حصارهم يكثر من قول لا إله إلا الله، يكثر من قول لا إله إلا الله وحده، أعز جنده ونصر عبده وغلب الأحزاب وحده، فلا شيء بعده. رواه البخاري ومسلم.